السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. معاكم ميرفت ياقوت أدمن جروب كروشيه الأميرات. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض مفرش سهل وبسيط. دي الوحدة الداخلية بتاعته، بنشتغلها وبعدين بنشتغل حواليه كنور. ده شكل المفرش لو هتشتغليه بوحدة واحدة وتشتغلي حواليه الكنار، عشان تعمليه لنيش أو لكومودينو. وهنا نفس المفرش بس سادة. هنا لو كررتي الوحدات اشتغلتي اكتر من وحدة زي ما انت عايزة، 6 4 8 اللي انت عايزاه، وتشبكيهم في بعض وبعد كده بتشتغلي عليهم الكنار. بتبدلي في الالوان زي ما انت عايزة. المهم ان انت لو هتبدلي في الالوان يكونوا كلهم نفس السمك او سمك مقارب لبعض. الخيط اللي انا هستخدمه هنا هستخدم اليس ديفا، وهستخدم معاه ابرة مقاس 2 الستانلس عشان يطلع في الشغل ماسك نفسه. لو استخدمنا ابرة رقم 3 مش هيطلع ماسك نفسه قوي. انت ممكن تستخدمي اي خيط قطن متوفر عندك، او لو انت هتعمليه ليكي ممكن تستخدمي خيط صوف بس ما يكونش بيوبر، يعني تتأكدي ان الخيط ما بيوبرش للمفارش بالزيت. ولو هتغيري في الالوان حاولي تخلي جنبك مقص وابرة تقفيل دايما، عشان خاطر يبقى الشغل سهل عليكي، ما يكومش عليكي تقفيل في الاخر. ده باترون الوحدة اللي احنا هنشتغلها. الباترون ده بيجي عليه اسئلة كتير جدا في الجروب، ومهما على الغرزة دي بالذات، ومهما الغرزة تتشرح ما بتبقاش واضحة في الكتابة زي ما تبقى واضحة بالعين. الغرزة تعتبر من الغرز المعقدة، بس هي ان شاء الله النهاردة اشرحها لكم بطريقة سهلة وبسيطة. هي عبارة عن غرزة اكس، نفس طريقة غرزة الاكس بس فيها عمود زيادة من تحت في النص وعمود من فوق، بس نفس طريقة الغرزة. ان شاء الله النهاردة في اخر الفيديو هشرحها وهعيدها معاكم كذا مرة. الباترون بتاع المفرش بسيط وسهل. انت اي باترون تقابليه قدامك بيبقى تقريبا في الغالب بادئ من النص، فانت بتعدي السلاسل اللي هو طالبها منك. هنا السلسلة نقطة سودا، في باترونات تانية بتبقى السلسلة فيها دايرة مفرغة، بتعدي السلاسل وتشتغليها وتقفليها، وبعد كده بتشوفي عدد الأعمدة برضو بتعديها بس بتتأكدي الأول الأعمدة هنا عمود بلفة ولا بلفتين ولا ب3 لفات. فهنا عشان تتأكدي بكام لفة هتعدي الشرط دي، كل شرطة بلفة، يعني الشرطة هنا شرطة هنا في شرطتين يبقى ده عمود بلفتين. وكمان عشان تتأكدي انه بلفتين اكتر هتلاقي الارتفاع بتاع السلاسل 1 2 3 4، يبقى ده عمود بلفتين، لان عمود بلفة ارتفاعه 3 سلاسل والعمود بلفتين ارتفاعه 4 سلاسل، وكل ما يزيد لفة تزيد سلسلة في الارتفاع بتاع السلاسل. وتتأكدي هنا تشوفي شغلك ماشي ازاي، هتلاقي انه ماشي عمود بلفة نقطة سودا يعني سلسلة، عمود بلفتين اسفة، نقطة سودا، عمود بلفتين نقطة سودا يعني عمود بلفتين سلسلة. تمام كده. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هتعملي عقدة البداية بالطريقة اللي انت متعودة عليها، وهتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وتدخلي بالإبرة على أول سلسلة انت عملتيها وتسحبي الخيط وتعديه من الناحية التانية بمنزلقة كده. انت قفلتي دايرة البداية بتاعتك. انت هنا مطلوب منك 16 عمود بلفتين، بين كل عمود وعمود سلسلة. هتعملي ارتفاع 4 سلاسل، دول بنعتبرهم عمود، وهتعملي سلسلة، دي الفرق بين العمود والعمود، وهتاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي أول عمود، وبعدين سلسلة وتاخدي لفتين على الإبرة، ويبقى الخيط تحت الشغل كده عشان ما تحتاجيش تقفلي، وتروحي جاية اخده كل لفتين مع بعض وسلسلة وتاخدي لفتين على الإبرة. العمود بلفتين بيبقى عبارة عن ان انت تاخدي لفتين على الإبرة وتسحبي كل لفتين مع بعض 3 مرات. يعني انت عملتي سلسلة اهو وخدتي لفتين وبعدين سحبتي الخيط بتاعك، بقى عندك على الإبرة يعتبر 4 لفات، بتروحي جاية واخدة كل لفتين مع بعض 3 مرات، سلسلة
تاخدي لفتين، وبعدين تاخدي كل لفتين مع بعض مرة 2 3. ده كده اسمه عمود بلفتين. تعملي سلسلة، تاخدي لفتين على الابرة وتعملي كل لفتين مع بعض، هتكمليهم لحد ما يبقى عندك 16 عمود بلفتين بين كل عمود وعمود سلسلة بما فيهم الاربع سلاسل الارتفاع. كده انت عملتي 16 عمود بلفتين بما فيهم الاربع سلاسل، يعني عملتي 15 عمود بلفتين والاربع سلاسل الارتفاع، يبقوا كده 16. تمام. هتعملي في الاخر سلسلة قبل ما تقفلي السطر، وتعدي 1 2 3، وفي الرابعة اللي هي تعتبر العمود، وتعملي ايه؟ منزلقة. كده انت قفلتي السطر الاول. عايزة تغيري لون الخيط، هتقصي الخيط. مش عايزة تغيريه هتكملي من غير ما تقصي، بس هنا انا هغير، فهتروحي جاية ايه؟ قصة سحبة، كأنك بتعملي سلسلة كده، وتروحي جاية سحبة خيطك وقصة، تثبتيه كده. ده كده السطر الاول عندك. السطر التاني هعطيكي هنا سلسلتين، نقطتين الصوت دول يعني سلسلتين، يعني ده كده نص عمود. هتعملي نص عمود، بدال اعطيكي ارتفاع سلسلتين يبقى نص عمود. في ناس بيعملوها حشو، لو انت هتعمليها حشو عشان تبقى الغرزة ضيقة اعمليها بسلسلة ارتفاع سلسلة واحدة. تمام. هنا هتغيري لون الخيط، هتسيبي العمود ده عشان بعد كده نمشي على الخيط تبقي عطشاله مساحة. تمام. وهتيجي على اي راس عمود عندك وهتدخلي تعملي عقدة البداية في اللون التاني بالطريقة دي، وتدخلي بيها على العمود وتعملي سلسلتين. تمام. هنا هو الباترون عايز ان انت تعملي على السلسلة 2 عمود، 2 نص عمود، وعلى العمود تعملي نص عمود. يبقى انت هنا هتعملي 2 نص عمود على السلسلة. تمام. ونص عمود على العمود بالشكل ده. وبتكوني طبعا واخده الخيط تحت الابره طول ما انتي ماشيه، تعملي 2 نص عمود على السلسله ونص عمود على العمود، 2 نص عمود على السلسله وتعملي نص عمود على العمود، وتروحي جايه واخده الخيط بقى التاني معاكي ده، تسيبي الابيض وتاخدي اللون التاني، تعملي 2 نص عمود على السلسلة ونص عمود على العمود، واتنين نص عمود على السلسلة، وتكملي لحد اخر السطر، ويكون الخيط تحت الابرة عشان ما تحتاجيش تقفلي بالشكل ده. واخر السطر بتعملي على السلسلة 2 نص عمود، السلسلة اللي قبل سلسلتين البداية اللي انت اشتغلتيه، نص عمود ان انت بتاخدي لفتين كأنك هتعملي عمود، بس بتسحبي اللفات التلاتة مع بعض كده، كأنك هتعملي عمود وبتسحبي ال3 لفات مع بعض، وتدخلي على تاني سلسلة انت عملتيها وتسحبي بمنزلقة تعديها، وتروحي جاية ايه اخده كأنك هتعملي سلسلة وسحبة خيطك. هنا هتطولي الفتلة شوية عشان هتحتاجي تقفليها بإبرة التقفيل. تمام. ده كده شكل السطر عندك، وده كده شكله من الظهر لما بتقفليه اول باول. السطر الثالث هنا طالب منك ان انت تعملي ارتفاع 3 سلاسل، يعني ده كده هيبقى عمود، وبعدين 3 سلاسل اللي هي النقط السوداء دي سلاسل، وبعدين عمود عشان عليه شرطة واحدة يبقى عمود. تمام. يبقى هنا السطر مطلوب منك تعملي عمود 3 سلاسل، عمود 3 سلاسل. هتعملي عقدة البداية وتطولي برضو الفتلة شوية عشان هتحتاجي تقفليها من ورا. انا هنا قفلت خلاص النهاية بتاعت الخيط الابيض، قفلتها بدخلتها ورا الشغل بإبرة التقفيل. تمام. هنا هتيجي على التاني سلسلة انت كنتش عاملاها وهتدخلي
وتعملي 3 سلاسل، 1 2 3. تمام. وبعدين هتعملي 3 سلاسل تانيين، دول الفرق بين العمود والعمود. وهتيجي هتسيبي 1 2 وعلى التالتة اللي هي فوق العمود اللي بلفتين كنا عملنا نص عمود، هتعملي عمود و3 سلاسل، وتسيبي 1 2 وعلى تالت نص عمود هتعملي عمود، تالت نص عمود اللي كان فوق العمود بلفتين، وهتشتغلي 3 سلاسل، وهتسيبي 1 2 وعلى النص عمود اللي لوحده هتشتغلي عمود. السطر كله هيبقى عبارة عن كده، عبارة عن 3 سلاسل، وهتسيبي 1 2 وعلى التالتة هتعملي عمود، و3 سلاسل، وهتسيبي 1 2 وعلى التالتة هتعملي عمود، وهتكملي كده لحد اخر السطر. انت كده وصلتي لنهاية السطر الثالث. بتعملي 3 سلاسل وتعدي 1 2 وعلى السلسلة الثالثة بتقفلي بمنزلقة. كده انت قفلتي السطر الثالث. هتعملي ايه في اللفة في الخيط اللي تحت ده؟ هتدخليه على السلسلة بالشكل ده. تمام. وترجعي تسحبيه تاني بالطريقه دي من تالت سلسله، وهتاخديه بقى معاكي تحت الشغل عشان ما تحتاجيش تقفليه. عايزه تقفليه قفلي. تمام. ده كده السطر التالت عندك. السطر الرابع عباره عن غرزه كلاستر اللي هي دي. تمام. غرزه كلاستر من عمود بلفتين، عشان هي عليها لفتين هنا. ساعات غرزة الكلاستر بتبقى من عمود بلفتين، من عمود بثلاث لفات. انت بتعملي عدد اللفات اللي مكتوب لك، وانا دلوقتي هشرح لك ازاي تعملي غرزة الكلاستر لو انت مش عارفاها. تمام. غرزة الكلاستر هنا على السلاسل ساعات بتبقى على عمود واحد، فبتبقى في الباترون هتلاقوها قافلة من تحت عشان بتبقى على عمود واحد، لكن لما بتبقى متوزعة كده نازلة بوسع من تحت. تمام. انت كده طلعتي الخيط معاكي اهو فوق اللي هي البدايه. هتعملي ايه؟ هتدخلي بمنزلقه على الثلاث سلاسل عشان تبقي في نص السلاسل، وهترتفعي 4 سلاسل قيمه عمود بلفتين، وهتشتغلي اول غرزه كلاستر. انت كده كانك عملتي العمود الاول منها. هتاخدي لفتين على الابره، وهتسحبي خيطك وتاخدي لفتين، وبعدين لفتين وتسيبي لفه على الابره، وبعدين تاخدي لفتين وتسحبي خيطك وتاخدي لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. مهما كان عدد الأعمدة بتسيبي لفة واحدة على الإبرة من العمود. تمام. كده انت كأنك عملتي 3 وهو طالب منك غرزة كلاستر من 4 أعمدة. بتعملي لفتين تانيين على الإبرة، وهتاخدي كل لفتين مع بعض. تمام. وبعدين تسحبي الخيط بتاعك كله، اللفات كلها في لفة واحدة، وهتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وتدخلي على السلاسل اللي بعدها وتعملي غرزة كلاستر تانية من 4 أعمدة بلفتين. هتاخدي لفتين على الإبرة، وهتدخلي وهتبقي واخدة خيطك تحتك عشان ما تحتاجيش تقفليه تحت الشغل، وهتاخدي كل لفتين مع بعض وتسيبي لفة، وبعدين هتعملي تاني عمود، تاخدي كل لفتين مع بعض وتسيبي لفة، وبعدين تالت عمود تاخدي لكل لفتين مع بعض وتسيبي لفة. كده فاضل عمود، هتعملي لفتين وتاخدي كل لفتين مع بعض وتسيبي لفة. تمام. وتروحي جايه اخده عندك كده 4 لفات بتوع ال4 أعمدة، واللفة الأساسية بتاخدي ال5 لفات مع بعض، وتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. دي اللي بتبقى الفرق بين الكلاستر والكلاستر. تاخدي لفتين، تاخدي خيطك تحت الشغل، تاخدي كل لفتين مع بعض، وبعدين تعملي تاني عمود وتاخدي كل لفتين مع بعض، كل لفتين مع بعض، وتسيبي لفة على الإبرة، وتكرري تالت عمود، تاخدي لفتين وتكرري رابع عمود. تشتغلي ال4 أعمدة على ال3 سلاسل،
كده عندك لفات الاعمده واللفه الاساسيه بتاخديهم كلهم في لفه واحده. ده شكل غرزه الكلاستر معاكي. غرزه الكلاستر بتعتبر غرزه تنقيص، بنستخدموها في الحجادات، وبرضو بنستخدموها في الشغل عشان بتدي في مفارش او بلوزات او كده، بتدي شياكه في الشغل. وبعدين تعملي 4 سلاسل وتكملي كلاستر 3 سلاسل لحد ما توصلي لحد اخر السطر. كده انت وصلتي لنهاية السطر الرابع. هنعمل اخر غرزة كلاستر. هتعملي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وبعدين تاخدي لفتين على الابرة وهتدخلي على الثلاث سلاسل وتعملي اول عمود وتسيبي عليه لفتين، وتاني عمود وتسيبي عليه لفتين لفة، وتالت عمود هتسيبي لفة واحدة على كل عمود. تمام. وبعدين هتاخدي لفتين وهتسيبي لفة، هتاخدي لفتين مع بعض وتسيبي لفة. تمام. وهتاخدي كل اللفات مع بعض وتعملي 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهتدخلي على راس غرزة الكلاستر مش على رابع سلسلة. هتدخلي على راس غرزة الكلاستر بالطريقة دي، وهتروحي جاية عاملة منزلقة كده. انت قفلتي السطر بتاعك. ده كده شكل السطر معاكي. هيبقى عندك 16 من غرزة الكلاستر، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. هنا السطر هيبقى عبارة عن ان انت هتشتغلي على الاربع سلاسل 5 نص عمود، وهتشتغلي على راس غرزة الكلاستر هتشتغلي نص عمود. يعني هنا 5 نص عمود وهنا نص عمود، وبعدين هنا 5 نص عمود، وبتلفي الشغل. دلوقتي هوريه لك ان شاء الله. اول حاجة انت هتعملي عقدة البداية وتدخلي على اي راس نص عمود عندك، قصدي اي راس كلاستر، اسفة، وتدخلي كده وترتفعي سلسلتين، 1 2. تاخدي الخيط تحت الابرة عندك كده وتشتغلي عليها 5 نص عمود، 1 2 3 4 5. بقى انت اشتغلتي سلسلتين بقيمة نص عمود على راس الكلاستر، وبعدين اشتغلتي ظبطي شغلك كده، وبعدين اشتغلتي 5 نص عمود على الاربع سلاسل. هنا هتعملي ايه عشان يديكي نص الدايره ده اللي في الباترون بالشكل ده؟ هتعملي 10 سلاسل. انت كده بتاخدي الخيط بتسيبيه وترجعي تاخديه تاني. 1 هتعملي 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. انت كده على وش الشغل اهو، اشتغلتي 10 سلاسل، بتلفي الشغل تدخلي على السلسلتين اللي انت عملتيهم وتعملي منزلقة وسلسلتين، وترجعي تلفي الشغل بتاعك تاني، وهتشتغلي اللي هي نص دايرة. بقى هتشتغليها ازاي؟ هتعملي 18 نص عمود على ال10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. انت كده عملتي النص دايره اللي انت شايفاها في الباترون. عملتي ايه؟ عملتي 10 سلاسل ولفيتي الشغل واشتغلتي منزلقه على تاني سلسله اللي هي بعد كده هتبقي بتعملي المنزلقه على الايه النص عمود. تمام. وبعدين اشتغلتي سلسلتين ارتفاع و18 نص عمود. هتعملي ايه؟ هتيجي على الراس غرزة الكلاستر دي وهتعملي نص عمود الطريقة دي. تمام. وبعدين هتشتغلي 5 نص عمود على الاربع سلاسل، 1 2 3 4 5. وعلى غرزة الكلاستر هتشتغلي نص عمود،
وبعدين هتشتغلي 5 نص عمود. هنا بقى مفيش ايه، مفيش رجوع بالخيط، عشان دي فرق بين الدايرة والدايرة. لو انت رجعتي، هو هنا طالب منك 8 من النص دايرة دي، لو انت رجعتي هنا هتعملي 16 نص دايرة. تمام، فانت هتعدي هنا هتعملي 5 نص عمود وبعدين نص عمود، وهتشتغلي 5 نص عمود على السلاسل اللي بعدها، الأربع سلاسل. ادي 3 4 5، يعني انت كده عملتي 11 نص عمود. هتروحي جايه عامله 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وتكرري. هتلفي الشغل وهتدخلي على راس النص عمود اللي هو لوحده اللي فوق غرزة الكلاستر، وهتعملي عليه ايه، منزلقة، وتعملي سلسلتين قبل ما تلفي، وبعدين تلفي، وهتروحي جايه عامله ايه، 18 نص عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد ما عملتي 18 نص عمود هتروحي جايه عامله نص عمود على راس الكلاستر زي ما انت شايفه كده. تمام كده انت عملتي دايرتين. نكرر مع بعض واحده كمان. هتعملي ايه، هتعملي 5 نص عمود، 1 2 3 4 5 نص عمود على الأربع سلاسل، وبعدين نص عمود على ايه، على راس الكلاستر، وبعدين 5 نص عمود، 1 2 3 4 5 على الأربع سلاسل. يبقى انت كده عملتي 11 عمود، 11 نص عمود. وبعد كده هتعملي 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وتلفي الشغل، وهتيجي على النص عمود اللي لوحده اللي هو على راس الكلاستر، وهتعملي منزلقة عشان تثبتي عليها السلاسل، وترتفعي سلسلتين، وهتشتغلي هنا كام نص عمود، 18 نص عمود. 2 3 4، وهتكملي لحد اخر السطر بنفس الطريقة، 11 نص عمود، وبعدين تعملي 10 سلاسل وتلفي، وتيجي على سادس عمود اللي هو فوق غرزة الكلاستر وتعملي منزلقة، وبعد كده تكملي. ده كده شكل السطر بعد ما خلص. بعد ما خلصتي خالص هتيجي تعملي على اخر على سلسلتين البداية هتعملي منزلقة، هتشتغلي 5 نص عمود، وبعدين تقفلي بمنزلقة. تمام كده شكل الجزء ده. الجزء اللي بعده في الباترون اللي هو السطر السادس ده هنشتغله ازاي، هنشتغله عبارة عن عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين في الجزء ده، وفي الجزء ده هنا هيتكرروا 9 مرات، وفي الجزء ده هيتكرروا 9 مرات، بس على خامس واحدة هنشتغل 10 سلاسل ونلف ونشتغل عليهم. هتعملي عقدة بداية، وهتدخلي الخيط على اول نص عمود، هتدخليه في اي مكان عندك على اول نص عمود. تمام بالشكل ده، وهتعملي 3 سلاسل ارتفاع بقيمة عمود، وبعد كده هتعملي سلسلتين. تمام وهتشتغلي ازاي، هتسيبي سلسلة، هتسيبي نص عمود، وعلى النص عمود اللي بعده هتعملي عمود وسلسلتين، وهتسيبي نص عمود، وعلى النص عمود اللي بعده هتعملي عمود وسلسلتين، وهتشتغلي كده، تسيبي غرزة وعلى الغرزة اللي بعدها عمود وسلسلتين، وهتسيبي غرزة وعلى الغرزة اللي بعدها عمود وسلسلتين، وتسيبي غرزة وعلى الغرزة اللي بعدها بتعملي عمود وسلسلتين، وتسيبي غرزة وعلى اللي بعدها عمود وسلسلتين، وتسيبي غرزة وعلى اللي بعدها
بيتكرر معاكي العمود هنا 9 مرات، وتسيبي غرزة واللي بعدها بتعملي عمود. هنا اسفة، اخر نص عمود مش بتشتغلي عليه، تمام. هنا انت عملتي ايه؟ عملتي 9 من النص عمود، من العمود اسفة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، تمام. عملتي 9 عمود، بين كل عمود وعمود سلسلتين. هتيجي هنا هتشتغلي سلسلة، وهتروحي جاية عاملة عمود فين؟ على اول نص عمود عندك، هتعملي عمود وسلسلتين، وهتسيبي غرزة وعلى اللي بعدها هتعملي عمود، ده العمود التاني، وسلسلتين وتعملي، تسيبي غرزة وعلى اللي بعدها تعملي العمود التالت، وسلسلتين وتسيبي غرزة وعلى اللي بعدها تعملي العمود الرابع، وسلسلتين وتسيبي غرزة على اللي بعدها تعملي العمود الخامس. هنا انت وصلتي للعمود الخامس، هتشتغلي 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، تمام. ده الشكل عندك كده. هتروحي جايه لفه الشغل، وعلى العمود اللي انت فيه اللي هو الخامس هتعملي منزلقه عشان تثبتي عليها السلاسل، وتعملي سلسلتين، وتشتغلي هنا على ال10 سلاسل 18 نص عمود، 1 2 3 4 5 6 7، بعد ما رجعتي الشغل على الوش تاني، 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. بعد ما عملتي ال18 هتيجي على برضو نفس العمود اللي انت عليه وهتعملي منزلقة وسلسلتي، ده هيبقى الشكل عندك بالشكل ده. بعد ما عملتي السلسلتين هتسيبي غرزة وتعملي عمود، ده السادس، وسلسلتين وبعدين تسيبي غرزة وتعملي السابع، وسلسلتين وتسيبي غرزة وتعملي الثامن، وسلسلتين وتسيبي غرزة وتعملي ايه؟ التاسع. ده هيبقى الشكل عندك. هيبقى عندك هنا 9 أعمدة، وهنا برضو في 9 أعمدة، بس على الخامس اشتغلتي 10 سلاسل ولفيتي الشغل واشتغلتي سلسلتين ورجعتي ديرتي الشغل تاني واشتغلتي عليه 18 نص عمود. بعد كده بتشتغلي سلسلة، بعد ما عملتي اخر عمود من ال9 بتشتغلي سلسلة، وبتسيبي الفراغ ده كده، وتروحي على اول نص عمود يقابلك وهتشتغلي عليه عمود، وهتكرري سلسلتين، تسيبي غرزة واللي بعدها عمود، وبعدين سلسلتين وتسيبي غرزة وعمود، وسلسلتين وتسيبي غرزة وعمود، لحد ما يبقى عندك 9 من العمود سلسلتين. يعني هتعملي عمود سلسلتين، العمود فيهم متكرر 9 مرات. الجزء ده بيتكرر معاكي 4 مرات في المفرش. ده كده الشكل عندك. وبعدين بتعملي سلسلة، وهتيجي على اول نص عمود وهتشتغلي عمود اللي هو الاول، وبعدين تسيبي غرزة والتاني، وسلسلتين وتسيبي غرزة والتالت، وسلسلتين وتسيبي غرزة والرابع، وسلسلتين وتسيبي غرزة. وعلى الخامس بقى لما تعملي الخامس هتشتغلي ايه؟ 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وتلفي الشغل وتشتغلي منزلقة على العمود اللي هو الخامس عشان تثبتي السلاسل. وبتشتغلي سلسلتين وترجعي تلفي الشغل تاني، تشتغلي 18 نص عمود، 1 2 على
ال10 سلاسل بعد ما لفيتي الشغل. يعني ده كده وش الشغل معاكي. هتكمليهم لحد ما يبقوا 18 نص عمود. بعد ما كملتيهم تقفلي بمنزلقة على العمود نفسه اللي هو الخامس، وتعملي سلسلتين، وهتروحي جايه سايبه غرزه وعامله عمود اللي هو يعتبر السادس، وبعدين تعملي سلسلتين والسابع، وتعملي سلسلتين والثامن، وتعملي سلسلتين والتاسع. اخر غرزه ما بنشتغلش عليها زي ارتفاع السلسلتين، ما بنشتغلش عليه. ده كده الشكل معاكي. هتكرري الجزء ده لحد ما توصلي لحد الاخر. تشتغلي سلسلة 9 أعمدة بين كل عمود وعمود، سلسلتين سلسلة، وتكرري. تمام. لما توصلي لاخر السطر تعملي سلسلة، وبعدين بتدخلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي انت عاملاها، وتسحبي شغلك بمنزلقة، وتسحبي فتلة كبيرة شوية عشان دي هتقفلي بيها، وتقصي الخيط. ده كده شكل السطر معاكي، وقفلت شغلك اول باول. فبقى ده الظهر اهو، مفيهوش اي علامات لتقفيل، والوش برضو نفس الموضوع. السطر السابع هيبقى عبارة عن ارتفاع سلسلتين، محدد لك هنا رقم 7 يعني ده السابع، وارتفاع سلسلتين، وبعدين 4 سلاسل نص عمود، 4 سلاسل نص عمود على كل من السلسلتين. كله عبارة عن 4 سلاسل، السطر كله في داير السطر كله بالطريقة اللي انا هوريها لك دلوقتي. تمام. هتعملي عقدة البداية، تكوني مطولة الفتلة شوية عشان بعد كده هتقفلي بيها، وتيجي على اول سلسلتين عندك في الجزء اللي هو عبارة عن 9 أعمدة، وهتعملي سلسلتين. تمام. دول كده ارتفاع النص عمود. وبعد كده هتعملي 4 سلاسل ونص عمود على السلسلتين اللي تحت، و4 سلاسل 1 2 3 4 ونص عمود على السلسلتين. وهتشتغلي بنفس الطريقة 4 سلاسل نص عمود، 4 سلاسل نص عمود على السلسلتين، 4 سلاسل نص عمود على السلسلتين، و4 سلاسل نص عمود على السلسلتين، و4 سلاسل ونص عمود على اخر سلسلتين. تمام. بالشكل ده كده انت عندك هنا 1 2 3 4 5 6 7 من ال4 سلاسل. اشتغلتي 4 سلاسل نص عمود على كل سلسلتين من اللي تحت. تمام. هنا بتشتغلي نص عمود على طول على السلسلتين اللي بعدهم، يعني بتعدي من على السلسلة، ما بتشتغليش 4 سلاسل بقى. بعد ما اشتغلتي نص العمود اللي هنا بتعدي من على السلسلة اللي هي كانت الفرق ده، وبتشتغلي نص عمود على التاني، عشان انتي لو اشتغلتي هنا 4 سلاسل هتديكي شكل هنا هيبقى بارز شوية. تمام. فهو في الباترون طالب منك تعملي 4 سلاسل، وهنا ما تعمليش 4 سلاسل، بتعملي نص عمود وبعدين نص عمود، وبعدين بتعملي 4 سلاسل نص عمود. في الجزء ده بقى ال4 سلاسل بتتكرر كم مرة؟ 3 مرات. عملتي 4 سلاسل تعملي نص عمود على السلسلتين اللي بعدهم، وبعدين بتعملي 4 سلاسل ونص عمود هنا على على السلسلتين اللي تحت. يبقى هنا تكرروا ال4 سلاسل
على التسع اعمدة اللي كانوا تحت اتكررت الاربع سلاسل 7 مرات. وبعدين هنا ما اشتغلناش، اشتغلنا نص عمود وعلى طول على النص عمود اللي بعديه اللي هو السلاسل اللي بعدها اشتغلنا نص عمود، وبعدين هنا اشتغلنا 3 من الاربع سلاسل. بعد كده انت هنا عملتي نص عمود بعد تالت بعد الاربع سلاسل التالتة بتعملي برضو نص عمود على اول نص عمود هنا عندك اللي هو كان 18 نص عمود، تعملي عليهم نص عمود. يبقى هنا برضو ما اشتغلتيش سلاسل، على طول نطيتي كده، اشتغلتي هنا نص عمود وعلى اللي بعديه على طول نص عمود، عشان لو اشتغلتي 4 سلاسل مش هيديكي الشكل ده، هتبقى هنا كده في زيادة. تمام. وهتشتغلي 4 سلاسل وهتسيبي غرزة وعلى اللي بعدها تعملي نص عمود و4 سلاسل وتسيبي غرزة وعلى اللي بعدها تعملي نص عمود و4 سلاسل وتسيبي غرزة وعلى اللي بعدها تعملي نص عمود 1 2 3 4 وعلى اللي بعدها نص عمود. وهتكرري على ال 18 نص عمود اللي تحت هتعملي 4 سلاسل وهتيجي على تسيبي غرزة وهتيجي على اللي بعدها وتعملي نص عمود 1 2 3 4 وتسيبي غرزة واللي بعدها نص عمود 1 2 3 4 وتسيبي غرزة وعلى اللي بعدها تعملي نص عمود 1 2 3 4 وهتسيبي غرزة واللي بعدها هتعملي ايه نص عمود بالشكل ده. وهتعملي 4 سلاسل 1 2 3 4 وعلى اخر نص عمود عندك هنا من ال 18 هتعملي عليه نص عمود. كده انت عندك 9 من الاربع سلاسل. يبقى هنا اشتغلتي 7 من الاربع سلاسل وهنا اشتغلتي 3 وهنا اشتغلتي 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تمام. هتيجي بقى على اول سلسلتين هيقابلوكي وهتعملي نص عمود، مش هتعملي 4 سلاسل بقى، لا بعد النص عمود ده بتعملي نص عمود تاني زي ما عملتي هنا كده. تمام. في الجزء ده برضه هيبقى عندك 3 من الاربع سلاسل 1 2 3 4 وبعدين نص عمود 1 2 3 4 وبعدين على السلسلتين اللي بعدهم نص عمود 1 2 3 4 وعلى السلسلتين اللي بعدهم نص عمود. انت كده عملتي ايه؟ عملتي 3 من الاربع سلاسل، تروحي جايه على اللي بعدها على طول عامله نص عمود من غير ما تعملي سلاسل. ده هيبقى الشكل عندك بالشكل ده. وهتكملي شغلك بنفس الطريقة اللي هي هتعملي على الجزء اللي فيه 9 أعمدة هتعملي 4 سلاسل نص عمود متكررين 7 مرات 1 2 3 4 وبعدين نص عمود 1 2 3 4 ونص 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 عمود. وعند ما تيجي السلسلتين اللي هما في الاخر هتروحي جايه عامله النص عمود بتاعك وتتاكدي كده وتعدي ان انت هنا عندك 7 من الاربع سلاسل عشان تعرفي ان انت ماشيه صح، عشان ده بيعتمد السطر اللي بعده عليه. يعني السطر اللي بعده لازم تكون عدد الاربع سلاسل دي مظبوطين عشان يطلع اللي بعده مظبوط. 1 2 3 4 5 6 7 يبقى انت كده ايه ماشيه مظبوط. وهتكرري هنا قلنا مش هنيجي بقى هنا على السلسله دي هنعدي عليها ونعمل نص عمود على اللي بعدها على طول. وهتعملي 4 سلاسل 1 2 3 4 متكررين في الجزء ده كم مره؟ 3 مرات 1 2 3 4 كده كررناها مرتين
1 2 3 4. كده كررناها 3. وصلنا ان احنا هنا كررناها 3 بالشكل ده. بتروحي جايه عامله نص عمود على اول نص عمود عندك من ال 18 نص عمود. تمام، مفيش سلاسل. وتكملي شغلك عبارة عن 4 سلاسل، نص عمود بتسيبي غرزة، واللي بعدها بتعملي نص عمود و4 سلاسل وتسيبي غرزة، واللي بعدها بتعملي نص عمود و4 سلاسل. وقلنا في الجزء ده هيتكرروا 9 مرات. 1 2 3 4، وبعدين بتسيبي غرزة، و1 2 3 4، 1 تسيبي غرزة، و1 2 3 4 وتسيبي غرزة، وفي اللي بعدها بتعملي نص عمود، و1 2 3 4 تسيبي غرزة، وفي اللي بعدها تعملي نص عمود، و1 2 3 4 وتسيبي غرزة، وفي اللي بعدها تعملي نص عمود، و1 2 3 4 وتسيبي غرزة، وفي الاخر تعملي ايه؟ نص عمود. كده انتي هنا عملتيهم 9 مرات عشان كل مرة تتأكدي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. انتي كل مرة بتتأكدي. لو هتعمليه وحدات وتشبكيها في بعض، اول وحدة بس تتأكدي منها، وبعد كده هتلاقي ايدك في الوحدة التانية اشتغلت على طول. انتي كده لما تعملي ال9، قلنا بقى اللي بعدها، انا ليه بقول لكم تعملوا 9؟ عشان في اللي بعدها ما بتعمليش بقى سلاسل بعد السلسلة الرابع سلسلة التاسعة. تمام، وتروحي جايه عامله نص عمود على اللي بعدها، وتشتغلي بقى تكملي شغلك 4 سلاسل نص عمود. اخر السطر بعد ما عملتي نص عمود على اخر سلسلتين، بعد ما اشتغلتي 3 من ال4 سلاسل، هتروحي جايه عامله منزلقه على ثالث سلسله. تمام، على تاني سلسله 1 2. هتعملي منزلقة على تاني سلسلة عشان انتي هنا عاملاها ارتفاع نص عمود، وتروحي ساحبة الخيط بتاعك مطولة شوية برضه عشان تقفلي بيه. ده شكل السطر عندنا، عبارة عن ايه؟ عبارة عن 3 سلاسل، 3 من ال4 سلاسل، وبعدين 7 من ال4 سلاسل، وبعدين 3 من ال4 سلاسل، وهنا 9 من ال4 سلاسل، وهنا 9. تمام، انتي هنا كده خلصتي الخيط بتاعك. طول ما انتي شغاله خلي ابره التقفيل تحت معاكي، وتروحي جايه داخله كده، وتروحي جايه بشويش كده برضو معديه من على اللي تحت، تروحي جايه داخله بيها معديه كده، وتروحي جايه داخله بيها على ايه؟ على السلاسل اللي في النص دايره، النص عمود. تمام، يعني انتي نقي لما تيجي تقفلي، نقي الغرز المحشيه جنب بعضها هي اللي تدخلي فيها الخيط، عشان ما تدخلهوش في حته زي دي كده مفرغه، هتلاقيه فك منك. لكن لما تيجي تدخليه كده في غرز محشيه، هو بيتحشى جواها. تمام، بالشكل ده. تروحي جايه قصه كده، انتي بتقفلي خيطك اول باول، ده الظهر، وبتبقي استفدتي ان انتي ما بتبقيش بعد كده بيضايقك وانتي بتقفليه كله. تبصي تلاقي عندك في الوحده دي بس كده حوالي 10 فتلات عايزه تتقفل. كده احنا وصلنا للسطر الثامن اللي فيه اهم غرزه في الباترون، اللي فيه بنات كتير بيسالوا عليها. الغرزه دي الغرزه دي دايما هتلاقيها في الباترونات عشان تساوي السطر اللي فوقيها. يعني هنا هتلاقي الباترون فيه جزء نازل، وهنا كده فيه جزء طالع. هي دايما بتتعمل عشان تساوي السطر اللي فوق ويطلع كله مستقيم زي ما انتوا شايفين كده. ده شكل من اشكال غرزة الاكس. غرزة الاكس بتتعمل ازاي؟ بتتعمل بعدد لفات اول عمود فوق واول عمود تحت. هنا غرزة الاكس مزودين عمود في النص من فوق وعمود في النص من تحت. انتي بتشتغليها بان انتي بتاخدي عدد اللفات دول اللي هو 5، ويبقى ده بداية السطر، بداية الغرزة عندك ان انتي بتاخدي 5 لفات على الابرة. وبعد كده بتشتغليها بالطريقة اللي هوريها لك دلوقتي، ان شاء الله هتلاقيها سهلة وبسيطة.
بداية السطر الثامن حتى لو انت شغالة بلون واحد هتضطري تقصي الخيط وتوصليه على رابع واحدة من الأربع سلاسل. هتعدي 1 2 3 4. انت عندك هنا 7 من الأربع سلاسل، هي هتبقى الرابعة هي اللي في النص. وهتروحي جاية عاملة عقدة البداية كده ومدخلة الخيط بتاعك وعاملة سلسلتين. يبقى انت هتعملي ايه؟ حتى لو انت مش بتغيري في الالوان، هتقصي خيطك وهتدخليه على 1 2 3 على رابع واحدة من الاربع سلاسل، وهتعملي سلسلتين دول قيمة نص عمود. تمام. بعد كده هتعملي 3 سلاسل 1 2 3. ده الفرق اللي هيبقى بين الاعمدة. وهنا هتعملي عمود على اول 4 سلاسل هيقابلوكي. انت عملتي 5 سلاسل منهم 2 ارتفاع نص عمود، وعملتي 3 سلاسل وبعدين اشتغلتي عمود. بعد كده هتشتغلي سلسلتين دول هيبقوا الفرق بين غرزة الاكس من الجنبين. تمام. غرزة الاكس بتتعمل ازاي؟ احنا قلنا هناخده 5 لفات على الابرة، 3 4 5. انت كده خدتي 5 لفات على الابرة. هتسيبي اول 4 سلاسل وهتدخلي في اللي بعدهم، وهتسحبي الخيط بتاعك وهتاخدي كل لفتين مع بعض، اول 2 وبعدين تاني 2. احنا قلنا العمود اللي بلفتين عدد انك تاخدي كل لفتين مع بعض بيتكرر 3 مرات. يعني انت عشان تكملي العمود في لفة تالتة لازم تاخديها، انت بتسيبيها على الابرة اللي هي دي. بعدين بتاخدي لفة عمود عشان هو طالب منك تاني عمود بلفة واحدة، وهتسيبي 4 سلاسل وهتدخلي على ال4 سلاسل اللي بعدهم، وبرضو تاخدي اللفتين بس وتسيبي لفة على الابرة. وبعدين طالب منك عمود بلفتين تحت تالت، يعني العمود التالت هيبقى بلفتين. هتسيبي 4 سلاسل وال4 سلاسل اللي بعدهم هتاخدي اول لفتين مع بعض وتاني لفتين مع بعض. كده انت عندك 3 لفات بتوع ال3 اعمدة اللي تحت، هتاخديهم ال3 مع بعض بالشكل ده. انت ربطتيهم ببعض في الجزء اللي تحت. وبعد كده هتفضلي تاخدي كل لفتين مع بعض مرة 2 3 4 عشان ده عمود ب3 لفات. تمام. كده انت عملتي نص غرزة الاكس، فاضلك عمودين. هتعملي سلسلتين، هو طالب منك هنا في الباترون الفرق يبقى سلسلتين وبعدين عمود بلفتين، فهتاخدي لفتين على الابرة وهتدخلي في المكان ده اللي هو نهاية ال3 اعمدة او ملتقى ال3 اعمدة. يعني دول كده ال3 اعمدة اللي تحت دخلتي عليهم كده على ال3 لفات بتاعتهم، وهتسحبي الخيط وهتكملي كل لفتين مع بعض. كده انت عملتي عمود بلفتين وبعدين سلسلتين، وهتاخدي 3 لفات عشان هنا طالب منك عمود ب3 لفات في اخر غرزة الاكس في العمود الاخير منه. وهتدخلي في نفس المكان كده وهتعملي تسحبي خيطك وهتاخدي كل لفتين مع بعض. كده انت عملتي عمود ب3 لفات وبعدين سلسلتين وتسيبي 4 سلاسل وتعملي عمود و3 سلاسل هنا وتسيبي، وما تسيبيش بقى هنا، بتشتغلي على طول نص عمود. ده الشكل عندك بتاع الغرزة، سهلة وبسيطة وما فيهاش اي حاجة، وانا هكررها معاكي كذا مرة عشان تثبت. تمام. انتي هنا اشتغلتي سلسلتين بعد غرزة الاكس، وبعدين اشتغلتي عمود و3 سلاسل ونص عمود. هتشتغلي 3 سلاسل تانيين وهتشتغلي نص عمود على ال4 سلاسل اللي بعدهم. يبقى انت كده اشتغلتي 2 من ال3 سلاسل. هتشتغلي 3 سلاسل التالتة وهتعملي نص عمود في نفس المكان اللي انت عملتي فيه النص العمود اللي فات. دي كده انت بتعملي زاوية للمربع، يعني كده انت هتحولي الشكل عندك لمربع الطريقة دي. بعد كده بتعملي 3 سلاسل 1 2 3 وهتعملي نص عمود على ال4 سلاسل اللي تحت و3 سلاسل وهتعملي عمود.
بالشكل ده انت خليتيها بقت مربعة. هنا هنكرر غرزة الاكس مرة كمان. هنكررها ازاي؟ هتعملي الاول سلسلتين، وبعدين تاخدي 5 لفات على الابرة بالشكل ده، وهتسيبي اول 4 سلاسل وهتدخلي على ال4 اللي بعدهم، تسحبي خيطك وتاخدي اول لفتين وتاني لفتين. قلنا كده احنا نعتبر سيبنا لفة من لفات العمود بلفتين اللي تحت. هتاخدي لفة كمان، دي لفة العمود اللي بعده، هتسيبي 4 سلاسل، وعلى ال4 سلاسل اللي بعدهم هتسحبي اللفة وتاخدي لفتين بس مع بعض. وبعدين هتاخدي لفتين بتاع العمود اللي بلفتين اللي من تحت، وهتسيبي 4 سلاسل، وعلى ال4 سلاسل اللي بعدهم هتدخلي وتاخدي لفتين لفتين. كده انت عندك 3 لفات بتاعت الأعمدة اللي تحت، هتاخدي ال3 مع بعض. كده عندك لفات العمود اللي ب3 لفات، هتاخدي كل لفتين مع بعض. قلنا كل لفتين مع بعض بتتكرر 4 مرات. وبعدين هتعملي سلسلتين، وهتاخدي لفتين على الإبرة عشان هو طالب منك فوق عمود بلفتين، وهتدخلي هنا كده في ملتقى الأعمدة، هتسحبي خيطك وهتعملي العمود بلفتين بتاعك عادي خالص. وبعدين هتعملي سلسلتين وتاخدي 3 لفات، وبعدين تدخلي في نفس المكان وتعملي العمود ب3 لفات بتاعك تكملي، وسلسلتين عمود. هتسيبي 3 سلاسل، وعلى ال3 سلاسل اللي بعدهم هتعملي عمود بالشكل ده. وبعد كده هتعملي 3 سلاسل، وعلى ال4 سلاسل اللي بعدهم على طول هتعملي نص عمود، و3 سلاسل وعمود على ال4 سلاسل اللي بعدهم. هنا هتشتغلي غرزة اكس تالتة. غرزة الاكس بتتكرر معاكي هنا 8 مرات، عشان هي بتتكرر في كل ضلع مرتين. هتعملي سلسلتين، دول بيبقوا دايما قبل غرزة الاكس، وتاخدي 5 لفات على الابرة. تمام. وبعدين بتسيبي اول 4 سلاسل، وعلى اللي بعدهم بتعملي العمود بتاعك، تاخدي كل لفتين مع بعض وتاخدي لفة، وتسيبي 3 سلاسل، وعلى ال3 سلاسل اللي بعدهم تاخدي اول لفتين، وتاخدي لفتين تانيين، وتسيبي 4 سلاسل، وعلى اللي بعدهم بتاخدي كل لفتين مع بعض. وبعدين بترجعي تاخدي ال3 لفات مع بعض، تقفليهم زي غرزة الكلاستر كده، وبعدين بترجعي تاخدي كل لفتين مع بعض متكررين 4 مرات، عشان ده عمود ب3 لفات. وبعدين بتعملي سلسلتين، 1 2، وتاخدي لفتين، وتروحي جايه عامله هنا داخله هنا كده، وعامله واخده اللفه بتاعتك، وعامله العمود اللي بلفتين بتاعك، وسلسلتين، وتروحي جايه واخده 3 لفات على الابره، وداخله في نفس المكان اللي احنا قلنا عليه ده ملتقى الاعمده ده، او ان هو نهايه كل عمود من ال3 اعمده تحت بتخش فيهم هما ال3، وتروحي جايه عامله عمود ب3 لفات بتاعك، وسلسلتين دول بيبقوا لازم بعد غرزة الاكس، سلسلتين بس، وتروحي جاية عاملة العمود بتاعك بعد ما سبتي 4 سلاسل على ال4 سلاسل اللي بعدهم. ده كده الشكل عندك بتاع السطر تساوي معاكي اهو، زي ما قلنا ان الغرزة هي اللي بتساوي السطر. بعد كده بتعملي 3 سلاسل ونص عمود، و3 سلاسل، 1 2 3، ونص عمود على ال4 سلاسل اللي بعده. وبعدين هنا انت اشتغلتي 2 من ال3 سلاسل، عند التالتة تالت 3 سلاسل بتعملي نص العمود في نفس المكان، وبعدين 3 سلاسل، نص عمود على السلاسل اللي بعدها،
و3 سلاسل وتشتغلي عمود. يبقى انت كده وصلتي ان انت هتعملي غرزة الاكس رقم 4. تمام. هعملها معاكم مرة ان شاء الله وبعد كده خلاص. هتعملي 5 لفات على الابرة. تمام. وهتسيبي 4 سلاسل، وعلى ال4 سلاسل اللي بعدهم بتدخلي الابرة تاخدي لفتين، وبعدين بتاخدي لفة تسيبي 4 سلاسل، وعلى اللي بعدهم تاخدي لفة واحدة بس، وبتاخدي لفتين على الابرة وتسيبي 4 سلاسل، وعلى اللي بعدهم بتاخدي كل 2 مع بعض. بعد كده فاضل معاكي 3 لفات بتاعت ال3 اعمدة اللي تحت، بتاخديهم ال3 مع بعض وتكملي العمود اللي ب3 لفات اللي بيبقى فوق. 1 2 3 4. بعد كده بتعملي سلسلتين وتاخدي لفتين على الابرة عشان هو هنا طالب منك في النص عمود بلفتين. تروحي جايه داخله في المكان ده وتروحي سحبه الخيط ومكمله العمود اللي بلفتين وسلسلتين، وتروحي جايه عامله 3 لفات عشان بعدها طالب منك عمود ب3 لفات، وتسحبي خيطك وتاخدي كل لفتين مع بعض، وبعدين بتعملي سلسلتين، دي اللي بتبقى بعد غرزة الاكس، وتسيبي 4 سلاسل وتعملي نص عمود وتعملي عمود. تمام. وسلسلتين وبعدين تعملي نص عمود. كده انت وصلتي لنص المكان اللي يعتبر نص الضلع بتاعك. كده انت اتعلمتي الغرزة بتتعمل ازاي بشكل سهل وبسيط. كملي لحد اخر السطر. اخر السطر بعد ما خلصتي غرزة الاكس وعملتي سلسلتين عمود بتعملي 3 سلاسل، وعلى تاني سلسلة انت عملتيها بتقفلي السطر بتاعك. تمام. وتسحبي الخيط بس بتخليه عشان السطر اللي جاي هنشتغلوا عليه اعمدة. كده انا خلصت معاكم الجزء الاول من المفرش. ان شاء الله نتقابل في الجزء الجاي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.